انا هالقد ما كنت مغرم بديك، احس روحي المعصمك ملهوفه. انا هالقد ما كنت مغرم بديك، احس روحي المعصمك ملهوفه. قمت كل عباس اروح اركض عليه، حتى اذا ما اعرف ابوس جفوفه. من الكبير نور حداد اللامي الى الشاعر المبدع مسلم الياسر. يا الله، اخواني الحضور، اساتذتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قراءتي الاولى على ذلك الشخص الذي فارق الحياة جسديا لكنه موجود معنا روحيا، الشاعر احمد الكناني. هنيال تابوتك حمد طق الذوق، هنيال تابوتك حمد طق الذوق، شايل ترافة بلبل تحب الناس، شالاك حطك يم سعد تحكي اشعار، والموتى قعدت تستمع لك باحساس. شالاك حطك يم سعد تحكي اشعار، والموتى قعدت تستمع لك باحساس. الموت منجل ياخذ اللي يسوى يعيش، الموت منجل ياخذ اللي يسوى يعيش، والشجرة انت شلون تهتم للفاس. الموت منجل ياخذ اللي يسوى يعيش، والشجرة انت شلون تهتم للفاس. الخيمة ما تثبت اذا تنقص خير، الشعر عرفوها ترى بصيت الراس. الخيمة ما تثبت اذا تنقص خير، الشعر عرفوها ترى بصيت الراس. القاع صحراء وبيتك انطاها الصيت، القاع صحراء وبيتك انطاها الصيت، اش ننقل يواد الرحيلك لو ياس. حسافة العاف صحبانه والفشان، اي حسافة العاف صحبانه والفشان، وهو بروحه مو واحد والفشان. هسه جروحه ضمدنجن والفشان، بكل صور حميد، هو بكل صور حميد لفت بيرغ على عباس. وانتقالت الثانية هنالك بعيدا عن التصريح، طالب أحب الطالب 4 سنوات، لكن بسبب حالته المادية ما قدر يتزوج. بعد التخرج كان بيناتهم اتصال، مدة وانقطع الاتصال. البنية تمرضت كلش، فأنا أخذتها تقلل من الهموم اللي بيها للزيارة. فصدفة مرت في المقبرة، شافت صورة الشهيد فلان الفلاني اللي هو حبيبها، فهي خربطت من صحت امها، قالت لها بس هذا كنت تحبينه. هي جاوبتها قالت لها يمه هذا اخر نفس بيه وراح، يمه هذا اخر نفس بيه وراح، جريته من يوم دخلت الشعبة، يمه انا حبيته ولكن هاي القاع طلعت شريكه وياي تار بحبه، يمه انا حبيته، يمه هذا اخر نفس بيه وراح، جريته من يوم دخلت الشعبة، يمه انا حبيته ولكن هاي القاع طلعت شريكه وياي ثار بحبه، الكنت ابوس بخده وارتاح هواي، واسجد عليه كل ظن ابوس التربة، عافان وحده وراح قلد عباس، اتبدى غيظه وهي صارت جربه. الموصل العاشقه حاجزها بروح، حاجز مهرها بصدره مو بالشعبه، شيوخ اهلها وكلمه الشيخ عقال، شيوخ اهلها وكلمه الشيخ عقال، عيب العقال يطيح كلش صعبة. يما قلي له يرد هسه يشوف انا وخواته اللبسه حلقة خطبه. يما قلي له، يما قلي له يرد هسه يشوف انا وخواته اللبسه حلقة خطبه. يما حتى بقبره حسنا يقول مجبور على الخطبة اريد استر ناس، انا ابوي قال لي اخطب وبساع بتجارك القذلتها احلى من الياس، ترضين عرضي يروح بيدين عبيد لاجدادي كانوا وانتم سئليها الناس. انا ناهي عليها من 90. اي انا ناهي عليها من 90. كان اللي يحكم منهم بيدان، كان اللي يحكم منهم واقف شوكه بزردومه.